الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. حياكم الله أيها الأحبة الكرام على مائدة القرآن وفي طاعة الرحمن سبحانه جل وعلا. وهذا هو الدرس السادس من دروس أحكام التجويد برواية ورش عن الإمام نافع، وهذا الدرس بعنوان أحكام التعوذ والبسملة في أول السورة. أيها الأحبة، إذا بدأ القارئ في قراءة أول السورة فلا بد من الاستعاذة والبسملة. يعني أنت فتحت المصحف وأردت أن تقرأ القرآن الكريم فلا بد من الاستعاذة. أما الاستعاذة فالصيغة التي أجمع عليها جمهور العلماء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأجمع جمهور العلماء أنها مستحبة وقيل واجبة. وإن أردت لربك تنزيها فلست مجهلا، يعني لا تنسب إلى الجهل. ممكن أن تأتي بالصيغ التي ورد في سنة النبي صلى الله عليه وسلم، مثل أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه، ما لا تنسب إلى الجهل بذلك. والبسملة وكذلك إذا أردت أن تقرأ لا سيما وإن كان في بداية السورة البسملة، بسم الله الرحمن الرحيم. والبسملة أيها الأحبة ليست بآية لسورة براء، السورة الوحيدة في القرآن التي لا يوجد فيها بسملة. والبسملة جزء من آية في سورة النمل، إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. والقارئ مخير أن يصل البسملة بالتعوذ أو أن يفصل بينهما. وللتعوذ مع البسملة مع أول السورة 4 أوجه كلها صحيحة جائزة، يعني في عندنا 4 أوجه التعوذ مع البسملة مع بداية السورة جائز. إذا أردت أن تأتي بهذه الأوجه يعني فبها ونعم، إذا أردت أن تأتي بوجه واحد كذلك فبها ونعمة، ولا حرج في ذلك إن شاء الله، لأن الحكم يعني جائز ولك الخيار. الوجه الأول قطع الجميع، يعني هتقطع هنا مثلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تقطع بسم الله الرحمن الرحيم وتقطع قل أعوذ برب الفلق، هكذا يعني نقرأ هكذا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وتقف بسم الله الرحمن الرحيم وتقف قل أعوذ برب الفلق، هكذا. الوجه الثاني قطع التعوذ عن البسملة ووصل البسملة بأول السورة، يعني هنقرأ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وتقطع ثم تصل البسملة مع بداية السورة بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق، هكذا. الوجه الثالث وصل التعوذ بالبسملة والوقف عليها ثم البدء بأول السورة، يعني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتقف هنا قل أعوذ برب الفلق، هكذا. الوجه الرابع وصل الجميع، يعني تصل الاستعاذة بالبسملة ببداية السورة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق، هكذا. أما القراءة من وسط السورة، إذا أراد القارئ أن يبدأ من وسط السورة فيتعوذ ثم هو مخير في الإتيان بالبسملة أو لا، يعني أنت أردت الآن تقرأ من بداية جزء أو بداية ربع أي مكان في المصحف، في هذه الحالة وفي الأجزاء خير من تلا، لك أن تأتي بالبسملة ولك ألا تأتي بالبسملة. إذن أيها الأحبة كان درس اليوم بعنوان أحكام التعوذ والبسملة في أول السورة. فقلنا أن التعوذ مع البسملة مع أول السورة له 4 أوجه: قطع الجميع وقطع التعوذ عن البسملة ووصل البسملة بأول السورة. ثالثا وصل التعوذ بالبسملة والوقف عليها ثم البدء بأول السورة. رابعا وصل الجميع. والدرس القادم إن شاء الله سيكون عن أوجه البسملة بين السورتين. هذا والحمد لله رب العالمين.